Le gâteau aux pommes، اول كيكة درتها كي كنت صغيرة، tellement سهلة وبزاف بنينه. نروحو نديروها مع بعض. نحكمو حبه تاع تفاح، نقشروهم ونقطعوهم. الحاجة المليحه كامل في هاد la recette انكم ما تحتاجوش ميزان، راح نعبرو كامل بال pot تاع الياغورت. 3 حبات تاع بيض، زدت لهم pot تاع ياغورت، نفس ال pot عبرت به السكر، زدت نص pot تاع زيت، la vanille وشوية تاع الملح. ومن بعد زدت زوج عبار تاع فرينه، زدت معاهم ثاني un paquet de levure chimique. ومن بعد زدت لهم هذاك التفاح، درت زوج حبات في la pâte تاعي ونخلي حبه نديكوري بها من الفوق. درتهم في ال moule اللي كنت déjà beurré تو ودرتو la farine، وسخنت ال four على 180 درجه. زدت زينتو بالتفاح ودرتلو شوية تاع السكر باش يجي caramélisé. دخلتهم يطيبوا حوالي 40 دقيقه، ومن بعد زينتهم بال confiture باش تعطيهم la brillance و le goût. وهكذا كان الكيك تاعنا واجد. دوكا ما عليكم غير تنوضوا ديروه لهاد القهوة تاع العصر.